كنغبر عليكم، ولكن منين كنجي كنجيب الجديد. اليوم جبت لكم هاد ال AirPods كما كتشوفوا بالكابل ديالهم ولا les aiguilles ديال البلوتوث، ها هما بواحد الثمن ما غاديش تصوروا بشحال. راه شريتهم ب4 درهم ونص، 4 درهم ونص عباد الله، اللي هي 90 ريال. جايين والطريق وال bateau وال livreur والحالة وجايبين لي معاهم جوج بيكيات ديال الملحة ب4 دراهم ونص، 90 ريال. وراه ما فيها لا اشهار لا والو. انا راه جاوني هادو تقريبا دابا شي شهر وخليتهم حتى جربتهم، شفت الصوت ديالهم كي داير، واش ما يخسروش، واش هادي واش هادي. كنديهم معايا للخدمه، كنستعملهم بالليل ملي كنجي كنعس. مهم غزالين كما كتشوفوا، كما قلت لكم 4 درهم ونص. مهم القضية اللي درت، انا كومونديتهم من واحد ال site. بعدا قبل ما نقول لكم ال site، فعلوا جرس الاشتراك اللي كنتو مازال ما مشتركينش، وديروا لي j'aime للفيديو ديالي باش نستمر بهاد الهميزات. انا كومونديتهم من ال site ديال AliExpress كما قلت لكم. ومني كتجي تدخل لل site اول مرة كيدير لك prix de bienvenue، يعني كيبغي يرحب بك. ولقيت هادو غير ب4 دراهم ونص كما كتشوفوا. والصراحة داك ال site والله الا صدموني، جابوهم ليا في الوقت وال qualité اللي شفت في التصويره. ايوا سيري زربي خديهم قبل ما تسالي البرومو.